السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا الفيديو هذا مخصص بالضبط للناس اللي كيلقاو مشكل في البطاقات الهديه، ما كيوصلهمش الكود اولا كيخطئوا في جيميل ديالهم اولا بغاو يلغيوه. مهم غادي تتبعوا معايا المراحل. مهم كيكون عندنا لابليكاسيون ديال شي في التليفون ديالنا، كندخلوا ليها. من الاحسن تكون لابليكاسيون، كنمشيو لهديك انا. بالنسبه لفوق كتلقاو بطاقه الهديه. من هاد البلاصه كنشريو بطاقه الهديه، ومن هاد البلاصه خاصه بطاقه الهديه. اللي بغى يعرف الطريقه يدخل القناه ديالي، غنلقى فيديو خاص بشراء بطاقه الهديه. المهم على العموم غنخرج من تماك، غادي نمشي لهنا طلبي، غنوريك على ديك اراء كامله. كتوركوا على ديك اراء كامله، كتمشيو لهذيك الطلبات بطاقه الهديه. هنا غادي ندخل غير باش نهز واحد النسخ ديال واحد الرقم ديال بطاقه الهديه اللي شرينا. كيف ما كتشوفوا الطلب ديال كتلقاو هذيك الكود تماك، هذا كديروا ليه نسخ، حيت هو اللي غادي نصيفطوه لشيئين باش يعرفوا اش من بطاقات الهديه اللي بغينا نلغيو، باش نيشان يجيهم ساهل. بهذاك الكود كنديروا ليه نسخ. ملي كنديروا ليه نسخ اولا كوبي كنحتفظوه بعدنا، المهم يكون عندنا. من بعد كنمشيو لهذيك دعم، كنوركو على خدمه العملاء كيف ما كتشوفوا كاينه لتحت. من بعد كيخرج لنا هاد الباج هادي، كنكتبوا لتحت السؤال ديالنا شنو هو. انا بغيت مثلا الغاء بطاقه الهديه، يعني غندير بطاقه الهديه. عندك مشكل بطاقه الهديه كتبوا غير بطاقه الهديه وما يعطوك اختيارات. المهم ملي كتختار السؤال ديالك كيف ما بغيتيه راه كتورك عليه. حتى لما لقيتيش كاع شي سؤال معين كيف ما بغيتي يورك على اي سؤال. المهم خصها تطلع لنا هذيك اتصل بنا. كيف ما كتشوفوا كيف الغاء او تعديل طلبي بطاقه الهديه. يعني لم يتم استعمال هذه البطاقه، يعني ممكن نلغي ويرجعوا لي فلوسي، ولكن لم استعملها راه ما يمكنش نرجعوا لك فلوس. بالنسبه لهذه القضيه ديال الغاء بطاقه الهديه، المهم حنا كنوركو على ديك الاتصال بينا، كيعطونا هذيك تقديم تذكره. هذيك هي اللي كنوركو عليها باش نصيفطوا لهم ميساج نيشان موقع شيئين، حيت في الاول كيهضر معنا غير روبو. هذا الميساج اللي كنصيفطوا للعملاء ديالهم، يعني شخصيا، يعني كيكون انسان هو اللي كيتواصل معك ديك الساعه. المهم هنا كنختار ضروري نوع سؤالك. هنا كتختار نوع شي كاع هاد الانواع اللي ممكن اللي كاين هنا ممكن تواصلوا ديروا بنفس الطريقه. المهم نتوما خصكم ديروا غير العنوان باش هما يعرفوا شكون لما يصيفطوا الميساج وشكون اللي غادي يجاوب، يعني يعرفوا النوع الميساج اللي بغيتو تصيفطوا. بحال هنا عندي مشاكل بطاقه هذه، يعني سواء الغاء او لا، عندي مشكل في غلط في سميتها في البريد الالكتروني، يعني اولا ما وصلنيش الكود. ممكن ندير مشاكل بطاقه الهديه. من بعد كنوصف لهم السؤال ديالي شنو هو. مثلا بحال هنا نكتب لهم مرحبا، لقد قمت بشراء بطاقه الهديه رقم هذيك اللي قلت لكم في الاول نسخوه. هنا فين غادي نكتبوا ولكن وقع خطأ في كتابة البريد الإلكتروني وإرادة تصحيحه أو إلغائه وإعادة شراء من جديد. يعني ممكن يقولوا لي يصيفطوا لي ميساج يقولوا لي واش بغيتي تغيير البريد الإلكتروني أو لا بغيتي تلغيه. إلا بغيت تلغيه راه ندير لهم إلغاء، بغيت تغيير البريد الإلكتروني راه ندير لهم بغيت تغيير البريد الإلكتروني. المهم على حسب شنو السؤال ديالكم. بالنسبه لهذا الميساج هذا من بعد ما كتصيفطوا لهم هذا الميساج كيجاوبوكم. ملي كيجاوبوكم راه نتوما كتجاوبوهم بواحد ميساج اخر. هنا كتكتب لهم مرحبا، شكرا على تفاهمكم، انا اريد ارسال بطاقه هديه الى حساب بريد الكتروني جديد، من فضلكم وشكرا. وكتكتبوا داك البريد الالكتروني اللي صحيح اللي متاكدين منه. او لا عطوكم اختيار انكم واش بغيتو ترجعوا الغاء يعني بطاقه هديه ويرجعوا لك فلوس. كيعطوك اختيار واش بغيتي المحفظه يرجعوا لك فلوس المحفظه ديال شيئين او لا في الحساب البنكي ديالكم. حساب بنكي يعني كيحتاج وقت. بالنسبه للمحفظه شيئين كترجع اقل من 24 ساعه كيرجعوا لك فيها الفلوس. ويعني ممكن من تدفع لا كوموند يعني تستعملها تخلص بها لي كوموند الاخرين. اما بالحساب بنكي كيحتاج وقت يعني ما بين 5 ايام حتى 6 ايام عاد ممكن نرجع لكم الفلوس ديالها. المهم هذه هي الطريقه باش كنلغيو بطاقه الهديه
او لا باش نصحوا البريد الالكتروني اللي اخطأنا فيه. نفس المراحل كنديروهم الا مثلا حنا عندنا كلشي صحيح ولكن ما توصلش بالكود، كنديروا نفس المراحل، كنصيفطوا ليهم غير مضمون الميساج كيكون عنده علاقه انهم ما صيفطوش لكم البطاقه، انكم ما توصلتوش برقم البطاقه ديال الهديه. كاينه مشكل اخر اللي كيتسجل في ابليكاسيون ديال شي ان، ونفس البريد الالكتروني هو اللي كيصيفطوا فيه بطاقه الهديه. ممكن نبقاوش ديروا هذه القضيه لان يقدر يكون من الاسباب اللي ما كتوصلوش بالكود. بقاو ديروا حساب اخر يكون مهم اكدين منه 100% ويكون صحيح عندكم وممكن تدخلوا ليه، لان قبل ما تشري تاكد من كاع المعلومات ديالك صحيحه عاد شري من الاحسن. المهم نفس المراحل كنتبعوهم، ويعني كنتواصلوا مع شي ان مباشره، وكيشوف راه كيجاوبوكم قل من 24 ساعه، راه كيجاوبوكم على الميساج ديالكم، كيصيفطوا لكم في حساب الجيميل ديالكم، وتما كيفاش كتبقاو تصيفطوا لهم معلومات اخرين. يعني هذا الميساج اللي كتبت هنا ما كنكتبوش هنا في هنايا، كنصيفطوا لهم في الجيميل فين مصيفطين لنا حنا ميساج. انا غير كتبت لكم مثال على الميساج اللي ممكن تكتبوه. ممكن تواصلوا مع شي ان عبر هذا الحساب هذا، كتصيفطوا لهم الرساله ديالكم، يعني المشكل اللي عندكم نيشان من الحساب ديالكم جيميل الى الحساب اللي كتبت لكم دابا، وهما تما كتبقاو تواصلوا معاهم كيف ما غادي تواصلوا معاهم من يصيفطوا من الابليكاسيون. المهم كاين جوج طرق، اما من الابليكاسيون او نتوما اللي كتصيفطوا لهم عبر الجيميل او الايميل بصفه عامه. هذا نموذج ديال الميساج اللي صيفطته لواحد الاخت كانت عندها مشكله في البريد الالكتروني، وريتها الطريقه. هي صراحه اللي عطاتني قالت لي من الاحسن ديري فيديو حطيه في القناه، كاين الناس اللي كيحتاجوا معلومات هكا. المهم بالنسبه هي كان عندها مشكل في البريد الالكتروني، كان عندها خطا، وتواصلت معاهم بنفس الطريقه اللي وريتكم، وهنا صيفطوا لها هذا الميساج هذا، قال لها الا بغيتي نرجعوا لك فلوس اختاري فين، محفظه شي ان او حساب يعني سداد الاصلي، يعني باش شريت البطاقه الهديه، ولا بغات بريد الكتروني جديد يصيفطوا لها المعلومات ديال بطاقه جديده. المهم تواصل جاوبهم باش ما كان. هي جاوبتهم بانها بغات يعني غير البريد الالكتروني جديد، تما فين يصيفطوا لها المعلومات ديال بطاقه شي ان. المهم مني صيفطت لهم بالنسبه لي صيفطت لهم البريد الالكتروني، راه جاوبوها فيه. دابا نوريكم النموذج باش جاوبوها. الا كنتو بيتو نتوما ما بيتوش يعني بيتو الغاء، يعني تختاروا تكتبوا لهم اما محفظه شي ان او لا حساب سداد الاصلي الذي استقرت به، يعني تكتب لهم بطاقه حساب البنكي. بالنسبه كيف ما قلت لكم محفظه شي ان راه اقل من 24 ساعه ما اظن، لما خفت نغلط. المهم ما كيتعطلش بحال ملي كيرجعوا لك الفلوس بطاقه الهديه حتى هي ما كتعطلش. اما بالنسبه للبنك الحساب البنكي كتحتاج واحد 5 ايام حتى 6 ايام عاد كيرجعوا لكم فلوس. المهم هادشي اللي كاين، كنتمنى نكون شرحت لكم مزيان. اللي ما فهمت شي حاجه تكتب لي في التعليق، ولا عندها اي تساؤل ممكن نجاوب، يعني ممكن نعرف ليه، راه ما كنبخلش عليكم، راه كنجاوب. الا ما كنتش عارفه شي حاجه راه كنكتب لكم، راه ما عنديش معلومه عليها. المهم هادشي اللي كاين، انا نوريكم الميساج مني صيفطت لهم اشنو باش جاوبوها. هنا ملي جاوبتهم انها بغات يصيفطوا لها غير بطاقه الهديه في البريد الجديد، راه هناك جاوبوها قال لها غادي نصيفطوا لك ما بين 24 حتى 72 ساعه، راه غادي توصل بالرقم اللي كيحتاجوه في البطاقه الهديه. قالوا لها غير ما توصلتيش به من هاد الفتره هذه اللي عطاوها ممكن تعاود تواصل معاهم وتصيفط لهم. صراحه راه كيجاوبوا، غير خصكم تعرفوا كيفاش تصيفطوا الميساج، كيفاش تواصلوا معاهم وشنو تكتبوا لهم، يعني باش يعرفوا باش يجاوبوكم. المهم كنتمنى نكون فدتكم كيف ما قلت لكم، وتشاركوا القناه ديالي باش توصلوا بالجديد، ولايك الفيديو وتعليق زوين من عندكم كتشجيع. والسلام عليكم وشكرا على تتبع ديالكم حتى النهايه.